السلام الزوينات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير. البنات، اخر مرة مشيت لطنجه كنت مشيت عند واحد السيدة ياك كدير هاد البروتين من بذور الاوكيبي، زوين زوين بزاف. الصراحة شفتو كيفاش كيصنعوه، les machines نقيين بزاف، كلشي على النقا، هذه هي اهم حاجه. ودقت هذوك البذور، الى عقلتو قلت لكم بحال الكركاع. انا غادي نذكركم بستوريات ونعاود نرجع نكمل لكم. هانتوما هادو هما البذور اللي كتصايب بهم. ايوا هادو بذور اوكيبي الافريقيه، هي هذه. كتصايب كلشي بايدها. واعرين واعرين بزاف هادو، كيعطيو résultat واعر. هادو اللي صايبت بهم هاد البروتين. voilà، مصيبة بهم هذا وهذا والتحاميل. والتحاميل. هاد la gamme كلها مصيبة. وهذه قلتي لي اللحسه. هذه اللحسه XL، هذه حتى هي عندنا واعره، best seller، هذه كتباع بزاف، واعرة. هذه العلاج النحافه، فقر الدم، فتح الشهيه، زيادة الوزن، خطيرة حتى هي، وحتى المذاق ديالها. المهم اللي بغى الغلظ يجي عند اس. اهم حاجة هي résultat واعره. هذه هي اهم حاجه. صح. هادو دقتهم، فيهم بنه ديال زيت العود بحال الكركاع. بحال الكركاع. كلشي عندها طبيعي 100%. هاد اللحسه اللي عنده فقر الدم، كتزيد في الوزن، شنو كدير؟ كتفتح الشهيه. تاكلو المذاق ديالها كلشي جاي من السنغال. نتوما عارفين الفورمة ديال دوك السميمرات كتكون زوينة بزاف، كيعتمدوا على الاعشاب ديالهم طبيعية 100%، كتنفع الجسد ديالك. يلا كنطلب واحد. فاللي بغى les produits غيجي عند AS Cosmétique. عجبني هذا، وكلشي عندها زوين تبارك الله عليها. كتصنع، عندها المحل هو اللي كتخدم فيه، وتبارك الله عليك، تبارك الله عليك حبيبه، تبارك الله عليك. قدامك الغزاله. والله ال produit ديالك، شوفي، كل ما كنتيش، كل ما انا ما سمعتش السمعة ديالك وما كنتيش مزيانه، انا مستحيل انا عارفة. ننصح، مستحيل ننصح البنات. لا لا، انا عارفك ما ديريش اشارة بحال حمر. شوفوا، انا نصح كناكل، عجبني هادشي عندها. البنات. زوين بزاف، المذاق ديالو بحال السلو، زوين ديال الشوكولات. شوفوا البنات، اللي بغات بالجملة تاخذ من عندها les produits، راه كنديرو حتى بالجمله. كيديروا بالجمله، عندها داكشي زوين 100% طبيعي. يعني ثقوا فيا، انا ما يمكنش غنوريكم شي حاجة ديال الغلظ وهادشي اللي غادي تضركم. دقت وشفت وسمعتها زوينه. الحمد لله. الحمد لله. يعني انا سمعت شنو. يعني كل ما شفت مزيان. كل ما شفت ما نقدرش نجي. المهم شنو سميتها؟ اسماء، اسماء. اسماء. انا غنحط لكم كاع المعلومات عليها باش الا بغيتوا تواصلوا معها وداك الشيء، ولا بغيتوا تاخذوا من عندها بالجمله، ياك؟ تبارك الله عليك، ربي يخليك حبيبتي، تبارك الله عليك. الزين ديالك. ديالي غيعقلوا على هذا النهار مزيان. المهم هاد البروتين وهاد الزيت جبتو لبنت خالي، عندها مشكل بالنسبة لهاد البروتين، عندها مشكل في النحافه وفي فقر الدم، فملي استعملاتو الحمد لله غير pack واحد لقات نتيجه. يعني تقريبا دابا جاية شي شهر وشي حاجة كتبان لك. انا غير دقتو داك النهار وبقى كيجيني الجوع، يعني النهار كامل وانا تيجيني الجوع. مذاقو خطير، زوين بزاف هاد البروتين. بالنسبة للزيت كديروه في المناطق الانثوية وكيعطي نتيجه، يعني ما كيغلظكش من جميع المناطق، غير المناطق الانثوية. حتى بالنسبة لهذا مناطق، كيركز على المناطق الانثوية وكيعالج فقر الدم والجهاز الهضمي، يعني فيه منافع بزاف. وكما كنعرفوا ان البذور الاوكيبي ما كاينش باقي. ما كيف ما قلت لكم، هاد السيدة لقيتهم عندها ومشيت وشفت بعيني وشفت كيفاش كيصنعوا هاد البروتين، وشفت كلشي بعيني و les machines نقيين، وزعما عندها واحد النزاهه، يعني les produits ديالها زوينين بزاف، يعني كتلقاي نتيجه، ماشي كيبقى بنادم غير طالق عليك الهضرة وانا ال produit ديالي كيديروا، انا كيفعل. mais هاد تجرب وشفت بعينيا ومشيت شفتو كيفاش كيتصنع. يعني انا ما غنصحكمش بشي حاجة خايبة اللي غتضر الصحة ديالكم، بالعكس انا غنبغي لكم غير الخير. نتوما عارفيني. البنات اللي باغيين يغلاضوا، حيت كيجوني بزاف الميساجات كيعانيو من النحافه، البنات اللي باغيين يغلاضوا. كنصحكم بهذا البروتين وبهاد الزيت. الزيت كدهنيه جوج المرات في النهار في المناطق الانثوية وكيعطي نتيجه. pack واحد كتلقاو نتيجه. اش كنت غنقول لكم؟ نهار السبت هاد السيدة عندها افتتاح ديال المحل. كيف ما قلت لكم بنات طنجه، نهار السيدة عندها غتفتح المحل الثاني، يعني المحل الاول عندها ودابا غتحل المحل الثاني. عندها افتتاح نهار السبت في شارع المكسيك في قيصرية فاطمة الزهراء. بنات طنجه اللي مهتمين بالامر، غيكون افتتاح مع 5، غتمشيو غتشوفوا les produits كاملين. ولا انا من طرف ابتسام وغدير لكم ثمن زوين، ولكن راه اقسم بالله العلي العظيم حتى كاينه نتيجة زوينه، وعرفتوا المذاق ديالها، راه حتى دوك اللي غلاض وغيذوقوها غتعجبهم. دابا المشكل ملي كتذوقها كيجيك الجوع، فهمتي؟ البنات اللي باغيين يغلاضوا واللي تيصيفطوا لي ميساجات: ابتسام، واش عندك شي وصفه؟ هذا انا جبت لكم بروتين تقبط وشفت النتيجة بعيني، وشفتو حتى كيفاش كيتصنع، وانا ما غنبغيش لكم المضرة، يعني les machines نقيين وسيده كتصنعوا على ايديها وبدون الاوكيبا، ما عند حتى واحد. واحد الحاجة البنات اللي مهمة جدا هو كنبغي نقول ليها مبروك عليك افتتاح المحل الثاني، ان شاء الله يدخلوا عليك بالصحة والسلامه. انسانه تستاهل، مجتهدة ومكافحه، و les produits ديالها في المستوى وكيعطيو نتيجه، ماشي غير الهضره، كيعطيو نتيجة البنات. المهم البنات، جربوا pack واحد، ما خاسرين حتى حاجه، وغادي تشوفوا النتيجه. وتهلاو في راسكم وما تنساوش انني كنحماق عليكم. هانتوما بنات، انا نوريكم اللحسه، ها هي. شوفوا الشوكولا البنات، شوفوا الشوكولا، شوفوا الشوكولا شحال كتشهي، كتحمق. النتيجة ديالها واعرة البنات، والمذاق ديالها لذيذ. وكيف تتعرفوا ما شاء الله اللحسه ديال AS Cosmétique لا يعلى عليها، لا في المذاق ولا في النتيجة ولا في النقاوه، تبارك الله. يعني عجان خاص بها، يعني راه كبيرة البنات. هذا راه في التصوير ما كيبانش، ما كياخذش حجمه، الصراحة راه كبير بزاف. واللحسه ديالنا ديال AS Cosmétique، الصراحة ال résultat ديالها واعره. وها المنافع ديالها هنايا، راه كتصلح الفقر الدم، كتعالج النحافه، كتفتح الشهيه، كتعالج الخمول والكسل. غزاله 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 بزاف. وكيف قلت لكم حتى المذاق ديالها يا سلام.